الحمد لله، هذول فرحه spéciale هذه. تشوف جمهور l'Étoile هذا الكل فرحان، ان شاء الله من فرحه لفرحه بقدرة ربي. هذا نقولوا نحن هذا يظل الشعب تاع l'Étoile، ان شاء الله ديما فرحانين ان شاء الله يا بابا. الزمالك ما حضرناش كاس الكاف، نكملوها ولا لا؟ ان شاء الله بقدرة ربي نكملوا كاس الكاف ان شاء الله. الحمد لله، اهم حاجة كي تشوف فرحه الجمهور هذه الكبيرة، هذيك هي الفائده، معناها واحد يحس بالتعب يمشي على روحه. الحمد لله فرحنا العباد الجمهور هذا الكل، ان شاء الله بقدرة ربي مازالت الافراح متواصله، وان شاء الله نزيدوا فرحان في الماتشات الجاية ان شاء الله. كلمة على ماتش الزمالك اللي تحركت، اللي كان البوتو هو اللي غاب على الشمال. ايه بالطبيعه، هكا هو، هذيك هي، ساعات في ماتشات تخلق 6 و7 فرص ما تجسمش. ان شاء الله بقدرة ربي مع الجمهور العظيم هذا اللي عندنا في سوسه، بعزيمة الاولاد، ان شاء الله بقدرة ربي نترشحوا في سوسة ان شاء الله.